اول لاعب هاي القائمة امادو اونانا، لاعب نادي ايفرتون، يبلغ من عمره 22 سنه. ممكن برشلونة يقدر يجيبه بسهولة بسبب انه ايفرتون يعاني من اللعب المالي النظيف، فالامر ممكن يصير. اللاعب الثاني هو جواو كيميتش. جواو كيميتش صار فترة طويلة اكو ارتباط الاخبار بينه وبين برشلونه. ممكن هاي الفترة اقرب ما يمكن راح يكون البرشلونه، بسبب انه كيميتش هو عنده ولاء وعنده محبة لهذا النادي، وباقي سنة واحدة بعقده، فبايرن ميونخ ممكن يبيع على مود يستفاد من عنده ماديا، افضل ما الموسم الجاي يطلع بشكل مجاني. والعلاقة الجيدة اللي بين فليك وكيميتش. اللاعب الثالث هو تشافي سيمونز. تشافي سيمونز اللي عقده ويا باريس سان جيرمان، ممكن شوي اكو صعوبة بقدوم هذا اللاعب، لان باريس سان جيرمان وبرشلونة العلاقة بيناتهم مو جيدة، متوترة نوعا ما، خصوصا بعد سالفة ديمبلي، فراح يواجه صعوبة برشلونة اذا راد هذا اللاعب. اللاعب.